اقض حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وأولادا صالحا وسعيا مشكورا وعملا مقبولا وذنبا مغفورا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ورحمة ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار. اللهم رب زدني علما والحقني بالصالحين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم